منتخبنا. ركنية أمجد على التنفيذ للعراق، تنفذ الكرة، تبعد خطيرة، إبراهيم، أوه أوه، أسدا من الأسود، أسدا من الأسود، والعراق نهرين وحضارة وخارطة وتاريخ. يعني انت العراق، اي نعم، يعني انت العراق. جول هدف لمنتخبنا الوطني. العشق لكرة القدم، وكرة خطيرة، اوه جول جول. ما هو القرار؟ ما هو القرار؟ أوه، ثاني للعراق. الله، إبراهيم، تمرير حسين علي، يلا يا حسين، كرة العرضية رأسية، أوه تمرير آلاي، حسين علي، ممكن كرة لأيمن، أيمن يحاول، خطيرة، جول، أوه جول. ربما يسجل الآن أول أهدافه، هذا أمان، محمد أمان، العراقية، العراق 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 العراق، جول جول. حلوة لأمجد، ومن قبلها حلوة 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 لمصطفى ناظم. العراق بثلاثة أهداف مقابل لا شيء للمنتخب اليمني. هذه الكرة، هذه الكرة، أيمن، أوه أوه، راجع لهم أيمن، راجع لهم. 79 في العراق في بغداد. هذا أمجد عطوان يحاول داخل منطقة الجزاء، خطيرة، خامس خامس، أوه أوه أوه، الله. من أمجد عطوان، هذه كرة بالراس، هذه جول، هذه جول، إبراهيم بايش. الله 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 يا إبراهيم، عظيم عظيم عظيم، والعراق عظيم. ولكن تحت اقدام الحارس مشعل برشم كرة اللاعب إبراهيم. هذه المرة، هذه المرة، هذه المرة، هذه المرة، جول. الله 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 يا أيمن حسين، الله يا أيمن حسين. حسين علي لعبت الكرة، رمية التماس، تبعد بالراس داخل المنطقة، زاير الأخبري خارج المنطقة، وصلت التسديد، بايش، الله، جول، الله الله يا عراق، الله الله يا عراق، الفرحة تلوق لك، المجد يلوق لك. في صراع مع أمجد، يلا يا ابو عطوه، امجد عطوان، امجد، خطوه بخطوه نحو اللقب يسير بكم ابو عطوه، جول، يسويها امجد، يلعب الكره عكسيه داخل المنطقه بالراس، الله، جول جول يا. ايش كثر غالي، وفدوى لترابك جعالي، ايش ما حصل تلقاني باقي، الكاس هالمرة عراقي، اي والله الكاس هالمرة عراقي. راس مناف، راس مناف جابت الكاس.